حرب مستعرة في أوكرانيا أشعلت حروباً أخرى حول العالم، حروب مال وإعلام ونفوذ وغذاء، وآخرها حرب موارد الطاقة. بوتين لن يستسلم ولن يدع أوروبا تنتصر، ومقابل حجب الروبل الروسي قرر أن يترك فنلندا بلا غاز. ثروة فنلندا المفقودة. تعد فنلندا الدولة الواقعة في شمال أوروبا واحدة من أكثر الاقتصادات استقراراً في العالم، بناتج إجمالي محلي يقدر ب300 مليار دولار، ما يجعلها في المرتبة 41 في العالم. وهذا البلد من أكثر الدول الغنية بالغابات حول العالم، ولذلك فهي دولة مصدرة لكثير من الموارد الطبيعية مثل لب الورق والورق والأخشاب، لأن الغابات هي مورد طبيعي رئيسي للبلاد. وتدعم صناعة الأخشاب الفنلندية مجالات كثيرة في البلاد، حيث تشمل صناعة الورق والأخشاب وما شابهها. كذلك تعتبر الأنهار والبحيرات من الموارد الطبيعية المهمة في فنلندا، وتعود على اقتصاد البلد بملايين الدولارات من جراء صيد الأسماك وتوليد الطاقة الكهربائية والسياحة. بالمقابل، فإن فنلندا من الدول الفقيرة بالوقود الأحفوري، خاصة الغاز الطبيعي، إذ تعتمد في ذلك على وارداتها من البلدان الأخرى، خاصة روسيا التي استغلت ذلك في أزمتها الجديدة مع فنلندا ودول العالم. روسيا تخنق فنلندا. يعيش العالم أجمع أزمة طالت كل الثروات الحيوية على وقع الحرب الروسية الأوكرانية، بينما تعيش فنلندا خاصة توتراً فريداً مع روسيا الجارة التي تتشارك معها حدوداً تمتد على أكثر من 1300 كيلومتر، والتي يتوقع الجميع أنها على موعد مع حالة مماثلة لأوكرانيا، إذ تتحضر فنلندا اليوم للانضمام لحلف الناتو، وهي الشرارة ذاتها التي أشعلت الحرب الروسية الأوكرانية. لكن روسيا قررت بداية خنق فنلندا بغازها بإعلان شركة غازبروم الروسية إيقاف صادرات الغاز الروسي إلى فنلندا، حيث إن واردات الغاز الروسي كانت تصل الجارة فنلندا عبر نقطة إيماترا، والتي أوقفها الدب الروسي، الذي يعلم جيداً أن فنلندا طوال السنوات الماضية تعتمد في توليد طاقتها الكهربائية على الغاز الروسي، إذ يشكل الغاز المحلي نحو 8% فقط من الطاقة المستهلكة في فنلندا، بينما يشكل النسبة الباقية الغاز ذو المصدر الروسي. وقد تذرع بوتين بأن ثمن ثروات روسيا يجب أن يدفع بالعملة الروسية الروبل، التي قاطعتها الدول الأوروبية في إطار رفضها للحرب الروسية. فأرجعت روسيا قرارها إلى أن فنلندا ترفض دفع ثمن الغاز الروسي بالروبل، ما يجعلها تخسر حقها في الحصول على هذا الغاز. البدائل ظهرت أمام فنلندا التي وقعت مع الند الأمريكي لشركة غازبروم الروسية، وهي شركة أكسلريت إنرجي، اتفاقاً ل10 أعوام يسمح لها بتحريك سفينة لتخزين الغاز الطبيعي المسال لنقل هذه المادة المهمة بالنسبة لها من جارتها إستونيا، لتنهي بذلك عهداً من الاعتماد على الغاز الطبيعي الروسي. وكان توقيع الاتفاق البديل في مراسيم أقيمت في هلسنكي، لتحصل فنلندا بموجبه على ناقلة متخصصة تشكل مخزناً عائماً ورصيفاً بحرياً متنقلاً لاستيراد الغاز الطبيعي المسال من إستونيا إلى فنلندا. أيضاً تحاول ألمانيا وإيطاليا تكثيف واردات الغاز الطبيعي المسال لفنلندا عبر ناقلات FSRU. تعتبر شركة غازبروم التي قطعت إمدادات الغاز عن فنلندا عملاق الغاز المسال الروسي، فهي أكبر شركة استخراج للغاز الطبيعي في العالم، مقرها الرئيسي في مقاطعة شيريوموشكي بموسكو، وتم إنشاؤها عام 1989. وفي عام 2011 أنتجت هذه الشركة ما يصل إلى 17% من إنتاج الغاز في العالم. واختارت روسيا عملاقها هذا لمعاقبة جارتها المتمردة، التي يتوقع الجميع ألا يكون هذا هو عقابها الوحيد. فهل تتوقع أن يتعدى الغضب الروسي من فنلندا مسألة الغاز؟ وهل تعلنها روسيا حرباً على جارتها؟ شاركنا رأيك في التعليقات.